لله، وتنشكر الصحافة ونشكر الاعلاميين كلهم ورجال الدرك الملكي والمواطنين خوتنا المسلمين اللي كلهم شاركوا معنا هذا الحزن، وكلهم شاركوا معنا هذا الجرح اللي كان اللي جرحنا. كنا كنباتوا هنايا، كنضلوا هنايا. دابا فين لقيتوها؟ فين لقيتوها؟ لا، لقاه واحد السيد غادا في الطريق ديال اناسي. وكان تنشكروهم، هاد السيد جابها لينا كنشكروه، تنشكروا الناس كلهم. فرح هذا عرس عيد، بحال لا تزادت. غادي للسبيطار اخويا، وان شاء الله بالسرور والفرح. كيفاش لقيتيها ملي جات؟ دابا حنا مشينا من هنا، عيينا ومشينا. مشينا للدار، قلنا نشوف دوك الناس كيبقاو غاديين جايين والتليفونات، نمشيو نقربوا لهم، حيت حتى هما كيبغيو يواسيونا وداك الشيء. كلشي كيواسي فينا، كلشي كيضحك معانا. جاو كيبكيو العيالات، لا راه حنا بكينا، راه حنا درنا. المهم العائلة وكلشي، كلشي كيبكي، كلشي. حتى كنا نتفاجئ بالتليفون. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. واش رحمه اختي درتي شي حاجة؟ قلت لهم لا والو، باقا بنتي ما بانتش. قال لي واقيلا كاينه شي حاجة. قلت لها وسمعتي خويا شي اخبار، واش شتي شي حد؟ قال لي لا، جايبها لك انا بيدي. قلت لي الله اكبر الله اكبر. خرجت كنجري، تبعوني كلشي اللي في الدار، عمرات الزنقة من وكسل. تسنيتو تا جا جاب لي، قال لي راني انا غادي انا والزوجة ديالي فوق الموطور. حتى قلت لها نزلي نزلي نزلي. قلت لي مالك؟ قلت لها نزلي. مشيت عندها قلت لها اجي، انت دايرة ضجه هنايا، كلشي الناس كيقلبوا عليك، اش كديري هنا؟ قالت لي اناسي، لا لقاها في اناسي، حيت صيفطوها صافي. الله مسكينه. وكيفاش شنو قالت لك؟ سولتيها شنو قالت لك؟ بديت سولتها كتشوف فيا ما كتهضرش، دير ليا كاين والو، مالك كاين والو، بواحد البرود بحال ما كاين والو. قلت لها واش البنية بنتك اللي هي انا دابا هي راه كانت في حاله اختطاف، راه هو راه قر بانك انا ديتها، راه قر قدام السلطات وقدام المحكمة الموقره. قر بداكشي اللي كاين، راه قر به. علاش هما هبطوه؟ غير لحقوه هبطوه، انا اللي غنبقى هو معتقل دابا، معتقل حيت هو داكشي اللي قالوا راه ما عجبش القضاة. واخا لا واش داوها؟ يلاه داوها، باقا الحالة ما عرفتوش شنو كاين. لا باقي الحمد لله رجعت لك بنتك، الحمد لله. هذا هو فضل بفضلكم وفضل المواطنين وفضل الحكومة والناس. ديال اذا هو دابا في الاعتقال، في السجن ديالو، والدريه ديالك راه بين يديك. بين يدي. يعني شكرا لكم كاملين. باش حسيتي ملي بنتك تخطفات لك؟ هذيك الساعة صافي است، ما بقيتش حملت الدنيا. يعني فكرت في حاجة ديال الموت كاع. كملي هذيك النقطة، ملي جات عندك الدريه اش عاودات لك؟ اش قالت لك؟ كانت مصدومة في الاول، ما كتهضرش شوية، تقول لي ها لا ماما ما ديروا والو، ما ديروا والو معاهم. قلت لها كيفاش ما نديروا والو؟ انا كنت مع البنات، يلا انا كنت مع البنات. قلت لها توريني البنات، ما نوريكش حتى البنات، يلا. قلت لها عرفتي اش غديري؟ انا ما بقيتش غندوي معاك انا، حيت انا ما عنديش انا الكلام، راه عند الناس المسؤولين، غتمشي عند المسؤولين، المسؤولين هما اللي غادي. دابا شنو الحقيقة اللي كاينه؟ واش كاين الاغتصاب؟ واش كاين هكا؟ باقا ما عرفتش اخويا، باقا ما عرفتوش. ما عرفتش انا، يلا مشاو عند الطبيب الشرعي، باقا ما عرفتش، ما عارفه والو. الدريه قالت لك كانت عند صحاباتها، هادشي اللي قالت. هادشي اللي قالت هي، ولا كان هي عند القضاة، الله اعلم الله اعلم. منين تخطفات البنية ديالك؟ قولي الناس منين تخطفات؟ هنا ما كان تخطفات من الشلالات، من حدا ديك التراب والحجر وداك الشيء، من تما منين دخلات؟ يعني قريبه للسكنه ديالها، قريبه لدارهم. نعم. ما بينها وبين دارهم جوج باساجات. نعم. يعني كاين passage هنا كتخرج كتلقى مول الحانوت في الدورة ديالو. دخلت لواحد الخلا ما بقاتش خرجات، حتى جاو رجال الدرك الملكي ودخلوا تما وقلبوا. يعني تنشكروهم وداروا مجهودات ديالهم. انا راه شفتوني واقيلا في القناة شنو القادوس كنتكى عليه وكنتخشى فيه، كنت كنتخشى في القادوس ونقلبه، نتخشى في حفره ونقلبها. الكلب حاشاكم بان ليا ميت، كنسحبها هي في الاول، جاية كنجري الكلب ميت صافي دابحين. نستقبل دوك الناس اللي غيبقاو. جيت مكالمة، جاتك مكالمة قال لك بنتك عندنا. شكون اللي بلغ لك ان بنتك عندهم؟ هذا السيد غير صديق ديالنا، صديق كيعرفها، كيعرفها وكيعرفني، عارفه كتعيش عندي. واخا كيفاش شدوا هذا المجرم هذا اللي خطف البنية ديالتك؟ مني جانا حنا شكينا به، جات بنتي شكات به وبا جا هو قدم نفسه. قدم نفسه. قال لي حيت هو كان ضرب ليه الطوموبيل وبدا يضرب فيها وداك الشيء. جا قال لي اسيدي الدريه انا درت فيها خير. قال لي شنو الخير اللي درتي فيها؟ قال لي انا اللي خرجتها ديتها لدارهم، بغات كتبكي على امها، بغات تمشي عند الميمه، عاد قالت لي بغيت نمشي عند الميمه ووصلتها للطاكسي. شوية عاود رجال الدرك هضره اخرى الله اعلم كيفاش دايرة، كل مرة كان كيدخل ويخرج في هضره. شوية قال لهم انا عطيوني مهله، قال رجال الدرك الملكي عطيوني مهله ونقدر نجيبها، عطيوني مهله نخرج نقدر نجيبها. لا ما عطاوش ليه، قال لي ما يمكنش لينا حنا ما ما هادشي ماشي الامر ديالنا، إيه. هادشي الامر ديال وكيل الملك. نعم.